السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ماد بونزاي. هذا ستان يامادوري اللي درت له بريليفمون صافي برينطون اللي فات، لوطون اللي فات، ربيع تاع الخريف تاع لا ديرنيير فوا اللي فات. دوكا رانا في ربيع. هذا ستان اربر جور تروان. لو تروان هذا كون جي اونفي يعني درت لكم عليه فيديو نهار جي رومبوتي، نهار مديت سيغتان استيوس اي دي زيكسبليكاسيون. هدايا كيما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت الى بلان دو ديفو، باسكو هما كي كانوا ينحوه، كي كانوا شاك اني طاييو الو طايوه. دوكا اسكو كيفاش نقول لكم دوك اسكو نحي الكوتي هدايا كومبلي جنون ليف كومبلي، ولا نحي هادوما ونخلي كو هذا ونعاود نخليه il redémarre avec le temps، ولا جو الفورم لو ستيل بالي. لو ستيل بالي سي كوا؟ سي هنايا يجي ما كان والو اونيك، من بعد تيك يفا سو ريبارتير هنايا يروح كامل هكذايا، يفا اتر ستيل بالي avec le temps, avec la taille, etc. On va le... Donc qu'est-ce que je vais faire? نهبط un peu les branches باش ندير ان équilibre pour l'arbre. نهبط هادي لا برانش هكذا، هادي نديرها هكذا بالك جو في سي هادي دوسمون، وهادي هي اللي سي لا بلو ديفيسيل. هادوما اللي راهم رايحين اللور افيك لو طون. بوغ لانستون هادي بالك جو لا ديسون ان بو مي صعيبه اوسي. سي سا لانكونفينيون كي ما ديرش افيك ان جون بلون، كي تكون افيك ان اوغ كيما هذا يعني فريمون سي با فاسيل مي نديروه. الوغ كيما هنايا on va descendre هادية، on va la descendre un peu، نديرو لها un fil doucement بلا ما نقيسو باسكو il est en pouce دوكا في لا بيريود تاع pouce. نحكمو شوية لو فيل، منزيروش بزاف باش نقدرو جوست اون لو ديسون باش نعطولو لا فورم بالي، كيما يعيطولو ان جابوني لو نورمالمون لو هوكيداشي. ندورو لو فيل ماشي autre chose. ندورو لو فيل هنا، on va essayer de نعوجوه نكليني ان بو، نسيو نهبطوه واش ما قدرنا pour répartir كاع من لي برانش. صح هذا on le coupe parce que c'est bon، j'ai pas besoin qu'il va tiger هنا نزيروه parce que j'ai pas besoin qu'il va tiger plus. نحتاجو هكذا لي برانش تاعو نحتاجوهم هكذا جوست on va lui donner du mouvement لي برانش تاعو باش يبان. avec au fur et à mesure نزيدو نكملولو نديرولو après نشوفو واش نزيدو on va rectifier. فهمتوني après avec le temps on va voir واش نقدرو rectifier. دوكا on va ليكاتوري هادية، نبداولو بالعقل واللي حاب ان بون ريزولتا
يفو كي باسيونت. هذا ما كان لازم يصبر، اللي حاب ان بون ريزولتا لازم يصبر. لا طاي ابخي، ما نديرولوش ميل شوز على فوا. نبداوه بالليغاتور لاقن، من بعد تيك اون فوا لا طاي. هاي عندكم ينتيج هادية راهي طالعة، راهي بدات تطلع. هذا نخلولو ان بو دو كابل، بالك نحتاجوه بوغ ابخي. جو في ميتر لو كابل ici هكذا ونشوف. هادي اون فا لانكليني شوية لتحت، لانكليني نعوجو بالوسمو العقل. الا ما كاش نقدروا نشدوه افيك لو ترون، نقدروا on fait des trucs pour bien baisser les arbres هكذا. شوفوا برك لو بروميي موفمون بعد ساهل. هذا نلاص كوم سا، يرى فاي كي جان هنايا، مي بون سي با ان بروبليم. اون اساي دو نسعفوه غير بالعقل، نسعفوه غير بالعقل حتى يجي خمسة. لو بروبليم عندنا هادية، هادي لي فريمون فريمون فريمون، هادي بالك اون بو لا كوبي هنايا، فهمتني. عندنا هادوما avec le temps on va les descendre comme ça، نخلو des tiges. هادية il faut qu'elle descend comme ça، وهادوما نخلوهم يزيدو يكبروا شوية. وهادي elle va descendre. هاي لي كاين تيجي ici، هادي باك نحتاجوها pour changer le mouvement هكذا. بالك نقطعوه لهنايا، نكملو بهادية on va changer le mouvement. عندك كيما هنايا هادوما كي كانوا هما كانوا يزبروا فيه، كي كانوا يطايو برك. عندي لاتيج هادي ما عندي ما ندير بيها، عندي سي هذا. دركا كيما هادوما بالك بور بلو طار، كيما هادي اون بو لا ديسوندر ان بو، اذا ما تكسرش هي ان بو فراجيل، يابسه هي فراجيل، معناتها توشيها بزاف تتكسر. الوغ اون فا ايسيي نهبطو شويه هاديه، on va la descendre شويه. avec le temps نكوبيو، كي نشوفو ليفوليسيون نكوبيو باش يكون ان اكيليبر entre هادي وهادي. ابخي نشوفو ليفوليسيون تاع هادوما لي تيج وين راهم رايحين منا. لا بروشين فوا كي كونت il va évoluer مليح نشوفو لو ريزولتا تاع هذا. pour plus tard on n'a pas besoin. هذا نديرو غير هنايا باسكو عطي لا برونش هادي خشينة. نسيي نعوج واش نحتاج باسكو جو بونس با كو جو في ليسي سا، je pense pas que je vais
نخلي هذا كامل هكذا طالع نو افيك لو طون مي بصح جو توش افيان ما نطيهاش دوكا جو في با طايي دوكا كي يلحق لو مومون دوكا بالاك نتقبولو باش هاي ديك شحال نسحق كو صا هذا باش جو في اسيي d'incliner un peu d'incliner برك d'incliner جوغ هكذا باش نكلين جوغ كوم سا ونحتاج انا هذا نحتاج كوتي من هنايا منا بالك لهنا هذا مكان باش يكون ان ايكيليبر اونتر سا اي سا هادو باش نبداو نحولو لي بروميي ديفو هذا سي با ماشي لا فاز فينال ولا جو سي با ولا تقولوا هذا ماشي بونزاي لا هذا انا نخدمو فيه بوغ بلو طار مازال افيك لو طون يولي جوجمون نهبطوه هيا بالعقل et on le tient avec un fil côté هذا سي بون دركا باش يريح هكذايا نديرولو ان اوتر فيل مي باش ما يتجرحوش نديرولو ان فيل شويه دقيق نشدوه على لو طرون Ça demande la patience, mais les gens ils aiment ça. Alors, نهبطوه غير بشوية باش نشدولو لوطمون ديسون نورمال. انا قلت بالك نسحق هنا وين حابس لو فيل هذا مي بون جو في انكليني هكذا انكليني دوسمون نشدوه هكذا داكوغ. هذا باش نبداو نحو لي بروميي ديفو. ابخي هذا هنا يتقطع هذا بعديك نضربو افيك اون بوس ميتاليك باش نشوف. ابخي جو في فير ان جين ولا نشوف كيفاش من بعد جو في ريكتيفيي هنايا هذا كما راكم تشوفوا دوكا. هاو كيفاش هو يبان هاو كيفاش يبان مي بور لانستون هاو كيفاش يبان. هنايا يا بليزيور تيش هنا جو توش با مازال بالك لاني بروشان ولا لاني دابخي ولا مي بون هاوليك دوكا. il va essayer de prendre يقعد بلا فورم هادية هاي الكلينكلينزا هنا بعديك يوغا دي بوج ان شاء الله لهنايا يتعمر وهنايا اوسي يتعمر هكذا انكليني. شوف انكليني له هكذا بيان باش يقعد وهذا سي لا ميم شوز يقعد انكليني. هاملي كيفاش يكبروا لاغوزاج تاعو باين ديكو لا تاع تكون ساش. حاجه واحده اخرى جو توشا ريان والو ما نتوشي والو ني لا طاي ني والو. هذا اون فا بريباري بور لاني بروشين. هذا مكان بور هذا هذه الشجره بالك راه في 10 في الارض
على حسب لو ترون تاعها ولا بالك بوكو بلوس. باسكو كي يكون لارب كي يكون اون تير وكي يكون في البو سي با باغي ليفوليسيون تاعو. سي بور سا في الكوميرسيال يجيب لك ينحي لك مادوري، ينحيو لك من الارض ويكتب لك 10 13 لتروان ولا فيكوس ولا جو سي با انايا. هو ما عندوش عامين في الارض، ولا كيما لي بان باراسول ولا لو بان سيلفاست ولا هو ما عندوش عنده ربي 3 4 هو يكتب لك عنده 13 14. بريف جوست باش نهضروا ليفوليسيون. وهي مادوري باين انا هذا جوغي مي كي يكون عندي صغير ولحقت لهذا الوقت نكون مام هذا جو في فيغ لا ليغاتور، جو في لوي دوني اون فورم ولا مي بون سي با غاف. وهذا ما كان. يعطيكم الصحة على المشاهدة، ونتلاقاو ان شاء الله لا فيديو بروشان. بارطاجيو، ميتي دي جيم، والسلام عليكم.